السلام عليكم ورحمة الله، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. مرحبا بالاخوات المشتركات والغير مشتركات معنا في القناة. اللي ماشي مشتركين معنا في القناة يشتركوا معنا في القناة وضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم جديد. الطريقة نتاع اليوم طريقه مشروع. بزاف البنات والاخوات اللي راهم يطلبوني على المشاريع اللي نخدمهم نديرهم لكم، راني نديرهم لكم تانتوما. المشروع نتاع بندانات نتاع الحجاب، هادو اللي يجيو تحت كي نديروا الخمار نديروهم تحت الخمار. ها هو كاين هادو تاع ال bonnet اللي درت لكم، هذه درت لكم الطريقة نتاعه. كاين عاود بندانات هكا راهم يجيو simples هكا بهاد الطريقة. هادو تزيدوا لهم هنا هذا les motifs تاع les strass، هادو تاع هاد les motifs نتاع اللي يجيو هكا بالفص. نشري بال paquet، ما نشريش بالحبه. نخدم بزاف هكا البندانات هادو تاع الحجاب، نخدمهم بزاف. نشري بال paquet. كاين اللي يبغي simple تقعد هكا simple يقول لك ما ديريليش، وكاين اللي يقول لك ديري لي هاد les motifs تاع هاد الفص. هكا نشريها ال paquet complet 30000، لكن يبيع لك بالحبه، يبيعها لك كيما نقولوا 2005، لكن نشري بال paquet تقابلكم احسن ما تشريو بالحبه. كاين عاود قلت لكم هاد البندانات عاود راهم يجيو simples، عاود ما ديري لهم هذه هي فيها الفص. كاين تبغيو عاود غير الفص هكا وترشوها لروحكم، تقدروا ديروا لها الفص. تبغيو ديروا هادو نتوما الاختيار ليكم، هاد les motifs نتوما ليكم الاختيار. الدونتيل تشريو ميط، الميط كي تشريوه تقسموه، تخرج لكم، كيخرج لكم 12 بوندا تاع الشعر، بندانه او بوندا تاع الشعر. كيما نقولوا تشريو متر يخرج لكم 12. الدونتيل تشريو 3 متر، 3 متر تقسموها في الوسط، تقسموها على كيما هاي، كيما دوك راني شاريه هكا. ها هذا راني قسمته عندي، هذا راه مقسوم ها قسمته، وهذا خدمت به هذه، خدمت به هنا هذه، وبقى لي منه هذا دخلوا فيه نص متر في ال bonnet. لكن هنا كيما نقولوا درك هكا نص متر تقسموه على زوج يخرج لكم زوج بوندات. تجيبوا متر يخرج لكم 4 تاع البوندات، تقسموه على زوج وتوليو تقسموه في الوسط. ها هي بهذه الطريقة. هادو تحسبوهم 12000 الوحدة، الا درتو لهم les motifs تحسبوهم 12000، والا ما درتوش تحسبوهم 10000 البونده. ها هي. وهنا هادو ديروا لهم ال motif هكا تحسبوهم 20000، ما ديروا لهمش ال motif تحسبوهم تنقصوا منهم عاود على حساب الخدمة تاعكم، على حساب كيما نقولوا لقامه تاع اللي تشريوها نتوما تخدموا بها. بال motif نتاعهم انا كي ندير لهم ال motif نحسبهم 20000، بهاد الطريقة نحسبهم 20000. هنا متر نتاع قماش يخرج لكم 12 نتاع هذا متر تاع قماش يخرج لكم 12، لكن الدونتيل تشريو 6 متر، 6 متر تخرج لكم 12 بونده. ها هي. المهم انا خدمت هادو، نعطيكم العبر نتاع هادي. كاين اللي يبغي simple، كاين اللي يبغي ب les motifs، يقول لك ديري لنا les motifs. تقولوا لي كاين بزاف دوك يقولوا لي اللون الاسود ما بانلاش. ال commande اللي يكون عندي الاغلبية بهذا اللون، اكثر طالب اللي يطلبوه مني اللون الاسود، كاع راهم يبغيو هذا اللون. نعطيكم راهم باينين، ها نعطيكم انا نعطيكم العبر، نتوما ربطوا العبر وخدموا في اي لون يناسبكم. العبر نتاع البوندا نتاعنا او البندانه بهذه الطريقة. ها هي العبر ديروا هنا، ها هي الطول 50 سنتيم والعرض هنا 25 سنتيم. الدونتيل كيش تخيطوها، هي راها هكا بهذه الطريقة مسرحه، تخليوها هكا، ديروها على الوجه نتاعها، وجهها هذا ها هنا، ما تكفوا ما والو، ما تكفوش كي تخيطوا. ندير لكم طريقه نتاع الخياطة باش تعرفوا تخيطوا المبتدئات. هاي ديروا تجيبوا هنا الدونتيل، ندير هنا الدونتيل تاعي ونتمشى. هاي شوفوا الدونتيل قلت لكم متر تقسموه في الوسط، متر يخرج لكم 4 تاع البوندات، خرج 4 من هادو. ندير لكم الطريقة نتاع الخياطة، الطريقة نتاع الخياطة كيش تخيطوها باش تدخل لكم في الراس. هاي شوف هاني درت الدونتيل تاعي. الدونتيل يدير 10000 المتر، كاين اللي يبيع 10000، كاين اللي يبيع 12000. تشريو متر قلت لكم وتقسموه في الوسط، تقسموه على زوج وتوليو تقسموه على حساب البونطه نتاعكم، تقسموها عاود 50 سنتيم 50 سنتيم. هاي نجي هنا. ما تكفوهاش بهذه الطريقة. هاي شوف هاك تخيطوا تقبضوا، كي تكونوا تخيطوا الخياطة كي تكونوا هنا تقبضوا بال épingle ولا باش يساعدكم مبتدئات، كي تكونوا تخيطوا كيش ديروا تجبدوا كيما البوندا نتاع الشعر اللي خيطوه، هاي تجبدوا هكا تخيطوا وتجبدوا لعندكم هكا بهذه الطريقة، تجبدوا هاي شوف تمشاو وتجبدوا. لو كان تخيطوها غير هكا كي تجيو تدخلوها في الراس تطرطق لكم هكا تنحل. نتوما شحال ما جبدتو مليح، هيا تهودوا تنزلوا واحد السنتيم على القماش تاعكم، تهودوا واحد السنتيم هكا، ما تديروهاش نيشان مع اصلا هاد القماش تاع بيزو بيزو، القماش تاع بيزو بيزو كيما نقولوا يتكسل، اصلا الروحه يتكسل. ها شوف نتمشى ونجبد لعندي. كملت هكا بهاد الطريقة. درك نزيد عاود هنا، عاود تزيدو تخيطوه هنا، عاود كيف كيف، عاود تتمشاو وتجبدوا لعندكم. تقبضوها من زوج جهات، تقبضوا وتخيطوا باش تخرج لكم، ما تخرج لكمش كما نقولوا تخرج نيشان. ها هو بقى لي واحد، بقى لي هنا نص متر باش نخدم عاود بوندا، نقصص هذا اللي بقى لي، ها هو قصصته، هذا نخدم به بوندا عاود اخرى. دروك هاني كملت، ها هو خيطته، ها شوف هاي ها هو تخيط. دروك تجيو هنا، نجيو الجهة الفوقانيه من الفوق، تطويو طية على حساب سنتيم هكا، ديروا كفه، ندير كفه ثاني هنا عاود تجبدوا كي تجيو هاي كملتها، هاي هنا كفيتها، هنا هاد الجهة كفيتها، وهاد الجهة درنا لها الدونتيل. درك تخيطوها هكا، نقلبوها ولاقيوها، ها هي. درك نلاقي البونطه نتاعي، كملتها. دروك كي تكملوا ضربوا هاد الزيادة اللي تبقى لكم وتقلعوا الخيطان والبوندا نتاعكم. تبغيو قلت لكم ديروا لها ال motif، تبغيو تخليوها simple. ها هي كملتها، نزيد نضربها وندير لها les motifs تاعها. ها شوف ها هي البوندا نتاعنا، هذه هي البوندا نتاع الحجاب نتاعنا. ها شوفوا كي تكسلوا هكا، كي تخيطوا الخياطة اللي عطيتكم الطريقة نتاع الخياطة، البوندا كنت تجبدوا هكا ما تطرطقش، هاي تجبدوا شحال ما تنحلش الخياطة، ما تنحلش. لكن لو كان ما تجبدوش تخيطوا غير نيشان، ديروا فوق الدونتال وتخيطوا، كي تجبدوا هكا يطرطق لكم. ها شوف درك تدخلوها في الراس تدخل، ها يجي يولي يتكسل. ها هي البوندا تاعنا كملتها. نزيد نكمل هادو ونوريكم النتيجة. هاد نعطيكم العبر تاع هادي، هاد العبر تاع هادي ها هو شوف، هادي غير كيف العبر، ها غير قد قد يجيو غير كيف كيف، يجيو عبر واحد. لكن هنا تقوسوا، هنا كي تجيو هنا تطويوها على زوج بهاد الطريقة، تطويوها هكا وتقوسوها هنا باش تجيكم بالعد، تجيو منا وديروا هنا قوس، ديروا قوس بهاد الطريقة هكا، ها شوف تجي هكا، هنا ديروا لها قوس وتخيط منا، تخيط كاع، تخيط من الفوق، تخيطوها حتى لهنا، تهودوا هنا وتخيطوا الخياطة، ديروا الدونتيل تاعكم. قلت لكم ديروه كاع. نحط لكم الرابط في صندوق الوصف نتاع الخياطة نتاع هاد البونطه هادي. نزيد نكمل. نزيد نكمل هادو ونوريكم النتيجه النهائية تاع البوندات تاعنا او البندانات. كملتهم، ها هما البوندات نتاع الحجاب. هادو يجيو تحت الخمار. قلت لكم متر تاع قماش يخرج لكم 12 البوندا، يخرج 12 حبه من هادو تاع نتاع البوندات، يخرج لكم 12 هاك نتاع ال bonnet. هذه تجي كي ال bonnet، بوندا لكن bonnet، هاي تجي bonnet، وهذه بوندا منا ما تجيش، تجي محلولة من الفوق. ها هي هذه بوندا لكن تجي منا محلولة، وهذه تجي مغلوقه من الفوق. ها كاين هذا الشكل وكاين هذا الشكل. هذه نحط لكم الرابط نتاعها في صندوق الوصف، راني دايرتها لكم في القناة، لكن هذه ما درتهاش. هاي هذه قلت لكم متر تاع قماش يخرج لكم 12، يخرج 12 و3 متر تحتاجوا فيها 3 متر تاع دونتيل. تحسبوهم، ديروا لهم قلت لكم ال motif هكا، ديروا لهم ال motif تحسبوهم 12000 الوحدة. ها هي درت، كاين اللي يبغي بال motif هاك، وكاين اللي يبغيو simple. تبغيو ديروا les motifs، تبغيو ديروا الفص وتخدموه، ديروه على الاشكال. الفص راه كاين الصغير وكاين الكبير، كاين الانواع بزاف نتاع الفص. ها هو كاين يجي، كاين الفص اللي يجي صغير وكاين الفص اللي يجي كبير. ها تلصقوه بالحداد، لكن ما تطولوش في الدونتيل. كما نقولوا يخسر لكم بالحداد. ها هي شوف، ها هو الكبير هكا، هذا الكبير، وهنا عاود الصغير، عندي الصغير وعندي الكبير. ترشوا هكا، ترشوا ديروا الديكور نتوما اللي ديروه، وتوليو ديروا القماش هكا من الفوق وتلصقوا بالحداد. تخليوه يحمى الحداد وتحطوه هكا، تحطوه فوق القماش، تخليوه شوية وتقلعوا، ما تخليوش بزاف باش الدونتيل ما ينحرقلكمش. و les motifs هادو اللي راهم ينباعوا راني دايرت لكم بزاف فيهم. ها هما هاد les motifs راهم كاينين، قلت لكم 30000 ال paquet، وبالحبه 2005، 500 دور. هاي هنا هادو درتهم simple، قلت لكم كاين اللي يبغي يقول لي ديري simple، وكاين اللي يبغيو ب les motifs. الاختيار هذاك شوفوا الزبائن اللي تخدموا لهم نتوما، شوفوا الاختيار ليكم عاود، وعاود الاختيار تاع الزبائن. هاي تخدموها هكا لروحكم احسن من اللي تمشيو تشريوها من المحلات. القماش biseau biseau، استعملوا القماش biseau biseau وال dentelle élastique اللي تكسل. هذه هي النتيجة النهائية نتاع البوندات نتاعنا. ان شاء الله تعجبكم الطريقة وتستفادوا منها كمشروع، ومع السلامة، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.